عسلامة، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم تتفرجوا في فيديو اليوم. رجعت لكم ب recette جديدة، recette تونسية. رجعت لكم بكمونية بالكلامار. باهي، ما نطولش عليكم الهدرة وندخلوا في صلب الموضوع. خديت الماعون متاعي، حطيت فيه شوية زيت زيتونة وبصلة صغيرة قطعتها des cubes صغار، ومعاها 3 سنينات ثوم كيف كيف قطعتهم كيما البصل، تنجموا ترحيوه الثوم. وذوكم الكل نخليوهم يتقلاو شوية شوية في الزيت زيتونة وكهو. il suffit يتقلاو نحطوا مغرفة متاع ماكلة طماطم concentrée. به انا مش نعمل quantité صغيرة متاع كمونية، معناها ماهوش ال plat principal متاعي. Quantité متاع الطماطم، normalement كي تحطوا مغرفه متاع ماكله طماطم concentrée تكثروا من الكلامار اللي شو نحطو. انا normalement يعني انا راني قللت شوية في الطماطم، mais ماهيش مشكل، معناها ماهيش الحكارات بريقله. Voilà، بعد انا نهز اللي حاجتي به من الصوص وكهو. يعني انتم المهم الملخص متاع حديثي انكم تكثروا من الكلامار كانكم باش تحطوا مغرفه متاع ماكله طماطم concentrée. اكاهو، مش نخليها bien sûr طماطم حليتها في شوية ماء باش تتقلى على راحتها، ونقصت في النار باش ما تتحرقش. Il suffit تقلات نبداو نفوحو. باهي، هوني تقلات، c'est bon، نمرقولها شوية ماء، كيما تعرفوا الكلامار ما ياخوش وقت في الطياب، ونبداو نفوحو. بالنسبة للتفويح، مغرفه متاع قهوة ممسوحة كركم، مغرفة متاع قهوة مكومة شوية فلفل أحمر، رشة الفلفل الأكحل، وشوية ملح حسب المذاق متاعكم. وكاو نخليوهم double، يعني double ليش هكا الماء ياخو غلوة، نحطو الكلامار. كاهو حطيت الكلامار كيما تشوفوا quantité صغيرة، mais ماهيش مشكل كيما قلت لكم. بعد نهز اللي حاجتي بيه من الصوص ونغطيو عليها. الكلامار ما ياخوش برشا وقت في الطياب، ربيع ساعة كيكا ونرجعوا له. هوني c'est bon طابت كيما تشوفوا. غادي نعمل في فريت، الحق الكمونيه ما تحلق الا برشة الفريت وكهو. C'est bon طابت، طفيت الغاز اهم حاجة، وحطيت شطر مغرفه متاع كمون. Bien sûr لازمكم تطفيو في الغاز، sinon الكمون يمرر لكم الماكلة متاعكم، كانكم حطيتوه والغاز يخدم معناه. اكاهو نحركو كل شيء مع بعضه، وصحة وبشفاء اللي مش يجربها. Bien sûr ما تنساوش بعد رشه المعدنوس ولا البصل، وصحة وبشفاء اللي مش يجربها. وملتقانا في فيديو اخر، بسلامه.